انا ما نسمح لحتى واحد فيكم، صدقني ما نسمح. انا تقابلني بالمجهود اللي درت لك، انا fin de l'année ما نسمحلكش ما تشرفنيش حق les efforts اللي راني نمدلك، خاطر انا مانيش ندخل ال classe نتبهلل، مانيش ندخل ندير ال clown، مانيش ندخل نضحك فلانه ولا نضحك فلان. انا ملي نجي وانا نقري، ما كاش اللي يتجرأ دوك فيكم يقدر يقول لي شيخ ملي نشفالك وانت جاي تسمح باللي في الطابلو. ملي ندخلوا احنا نقراو، وانت normalement ما تسمحش لروحك، ماشي غير انا، normalement انت حق les efforts اللي درتهم معايا pendant l'année كاع باش هما الدقيقة الاخرى ما كاش من انا ما نسمحش. انت ما كان تسمح روحك، انا ما نسمحش. تسمى انا حق les efforts ديالي نسحق les élèves يرجعوهم لي. ما تخلعنيش انايا ب 11 12 13 14 او الشيخ درت هادي وهادي juste حقروني. ما تقوليش حقروني، انا ما يهمنيش فيك، انا يهمني جيب لي la note. حقرك ماشي حقرك، الدنيا واعرة، حاجة ما سهلة في الدنيا. تسمى انا دير حسابك باللي ما نسمحش وكان ما ديرش les efforts قد ما درت انا يعني. même لو كان ما تجيبش note مطرد كاع دير les efforts au moins كي تقابلني تقول لي شيخ درت كاع واش قدرت، ماشي تقول لي شيخ تفنينت، شيخ عجزت. خاطر كنتو تكسروا راسكم معايا pendant l'année، كل حصة نجي نقعد نشوف نفس الخزره. راني نقول لك خاطر ال séance الجاية واللي موراها اذا جايني بالخزره تاع خواف ما تجيش، اذا جايني بالخزره تاع فاشل ما تجيش، راك جاي بالخزره تاع شو نحكم ال sujet تاع الباك انا على بالي واش تقطع قالوا تقطع حالك. السمانه الجاية ان شاء الله. صح سلامه.